أم حمدان من إيران تقول: عندي ولد يأكل ما ينشط، وعندما يصلي يتثاءب كثيرا، الناس يقولون بأنه مصاب بالعين. تسأل ما هو الحل، وهل هذا الكلام صحيح؟ أم حمدان من إيران، أسأل الله تعالى أن يعافي ابنك وأن يبعد عنه شر الشيطان وشركه. أخت الفاضلة، يعني إذا كان الولد فعلا يكثر من التثاؤب، كثير من أهل العلم يقولون هذه علامة عين، هذه علامة عين، إصابة بالعين، اللي يكثر من التثاؤب لا لسبب، يعني أخذ حظه من النوم مرتاح لكن يكثر من التثاؤب، قالوا هذه علامة عين. طيب ما العمل؟ العمل عندك طريقين: الطريق الأول، إذا شكيت بامرأة قولي لها توضئي لنا، أو شكيت بإنسان قولي توضأ لنا، يتوضأ وضوء كامل في طشتها، وبعدين تصبين من وراء رأسه عليه أو يغتسل به. وأيضا داخلة الإزار، الفانيلة، الإزار من أسفل مثلا، تعصرون في نفس الطشت هذا وتصبون عليه. الطريق الثاني، وهو مع هذا تقرؤون عليه سورة الفاتحة، وقل هو الله أحد، وقل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس. اي نعم. وتوصون اللي يعني اللي حولكم، اللي اعتادوا انهم يعني يعجبون بالاشياء، يبركون، يقولون اللهم بارك، ما شاء الله، لا يقول ما شاء الله اللهم بارك، شيء من هذا القبيل، كما وصانا النبي صلى الله عليه وآله وسلم.